طبعا كنا مع واحد جماعة مصطفى والزملاء تاعه، جاونا من مصطفى قلاوي، جاونا من دائرة ود عمي مختار الله يرحمه، خالتي حدو الله يرحمه. الله يرحمهم ويوسع عليهم. جود الكرم. الله يبارك، الله يبارك. هما جاونا من دائرة العباطلة ولاية بشار، وهما كل عام يجوا عندنا في السياحة هنا. عجبتهم الحياة، عجبتهم شواطئ ولاية عين تيموشنت. محترمة. الله يبارك. اخويا شواطئ نقية محترمة. الله يبارك. ما فيهاش ولد عمي الصوالح هذه تاع ما نشقاش نعبروها كاع. والله الله يعطيكم الصحة. الحمد لله. الحمد لله. والناس استقبال اخويا. الامن هنا راه يخدم خدمته مليحة. وحنا حتى انتم، احنا الجزائريين معروفين بالكرم. وانتم شوية اصحاب الصحراء شوية كبار علينا في الكرم، ولكن احنا الجزائريين معروفين بالكرم. كيف الجزائريين كيف. الله يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة. الله غالب. عندنا البراجات، كاين البراجات، لا كاين البراجات في سيد الحبيب، في الدوائر البلدية ثم. اخويا هذا الصراحة ولد عمي شت بشار ما يقول لك لا من لا طابت لا تحرك. الله يعطيك الصحة. كل شيء نشف يا خويا مصطفى. هربوا يا مصطفى، مرحبا بك. شوف مرحبا بكم. احنا رحنا هربين جيد. مرحبا بكم خويا. اخويا الله ينورك. والله مرحبا بكم. الله ينورك ان شاء الله. في ولاية عين تيموشنت في 28 بلدية، مرحبا بكم. وانا واحد اهل الخير ولد عمي. بارك الله فيك. تفضل تفضل. سموني رمضان مزاده. خويا رمضان هي ماشي غير تموشنت. واه هي كانت لمسان وكانت مشنت وكان وهران كاع درناهم. الله يبارك. الله يبارك.